وانت فاهم العمل فاهم العمل ياتي والدليل على ذلك انه النقطة كانت مرة مهمة، هل الناقد يجب أن يكون فنان أو لا؟ فمعرفة النقطة ممتازة. بالنسبه للناقد بين الدور يعني يقال خليل دور مرة قوي مع الفن. من عندنا المكاتبة لما تذوق الأكل نعرف ايش مكوناتها وكيف طريقة عملها. ممتاز، حلو. أيوه مع الخبرة أكيد صح.